الحمد لله رب العالمين. انت يا ولد، الولد ده تبعه ياخده، هي اللي قاعده جنب بعض دي اوامهم جنب بعض. الحمد لله رب العالمين، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه. فاللهم صل وسلم وزد وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون، ثم أما بعد، فإن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن الدين يسر ولن يشاد أحد الدين إلا غلبه. من نعمة الله عز وجل على أمة النبي صلى الله عليه وسلم أن يسر لها هذا الدين. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. ولذلك لما بعث النبي عليه الصلاة والسلام معاذ بن جبل وأبا موسى الأشعري إلى اليمن، ماذا قال لهما؟ يسرا ولا تعسرا، وبشرا ولا تنفرا، وتطاوعا ولا تختلفا. فهذه نعمة لأمة الحبيب صلوات الله وسلامه عليه. تعالوا بنا إلى التوبة، تيسير التوبة لأمة النبي. ماذا قال الله تعالى فيها؟ قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. عشان تعرف قيمة التوبة لهذه الأمة، انظر إلى أمة موسى عليه السلام. إذا أراد الله تعالى أن يتوب عليهم يقتل بعضهم بعضا. عشان ربنا يتوب عليه يبقى في قتل. وإذ قال موسى لقومه يا قوم إنكم ظلمتم أنفسكم باتخاذكم العجل فتوبوا إلى بارئكم فاقتلوا أنفسكم ذلكم خير لكم عند بارئكم فتاب عليكم إنه هو التواب الرحيم. أمر الله عز وجل موسى عليه السلام أن يبلغ قومه إذا أراد أن يتوب عليهم أن يقتل بعضهم بعضا، فقاموا وموسى عليه السلام رافعا يديه إلى الله عز وجل يدعو ربه وهم يقتلون بعضهم بعضا حتى يتوب الله تعالى عليهم. ثم قبل الله تعالى التوبة، فأوحى الله تعالى إلى موسى عليه السلام أن من مات فهو حي عندي يرزق، وأما من بقي فإني قد قبلت توبته. هنا سر موسى عليه السلام أن الله تعالى قبل توبتهم. ولذلك لما جلس الصحابة رضوان الله تعالى عليهم مع عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه وتذاكروا فضل بني إسرائيل، انظر ماذا قال عبد الله بن مسعود. قال إن أحدهم إذا أذنب ذنبا في بني إسرائيل أصبح مكتوبا على باب داره ذلك الذنب، وكيف يكفر هذا الذنب مكتوب على باب الدار بتاعته. أما هذه الأمة فقد جعل الله تعالى توبتها في لسانها. سبحان الله، أمة النبي الإنسان إذا استغفر ربه بلسانه قبل الله تعالى توبته. عشان كده ربنا يسر لأمة النبي التوبة. تعال معي إلى الصلاة، تكرر في اليوم 5 مرات. انظر كيف أمر النبي بالتيسير فيها صلى الله عليه وسلم. سيدنا معاذ بن جبل النبي بيحبه، إمام العلماء، وكان النبي عليه الصلاة والسلام يجعله خلفه
رديف النبي، يعني بيركب ورا النبي الناقة أو الحصان. لما صلى بقومه أطال بهم. سيدنا معاذ بن جبل كان يروح يصلي مع النبي وبعدين يرجع يصلي بقومه نفل، هم بيصلوا الفرض. عمل ايه؟ صلى بسورة البقرة. فما كان من رجل عنده ناضح، يعني عمل بيسقين جمل بيسقين نخل وشغال طول النهار ويعمل بايديه، الا ان تركه وصلى وحده. فلما بلغ ذلك معاذ قال نافق الرجل وبلغ الرجل، فذهب الى النبي عليه الصلاة والسلام وقال يا رسول الله إنا نعمل بأيدينا وأصحابنا واضح، عندنا جمال بنسقي بها الزرع. وقال معاذ أنني منافق، وقرأ بسورة البقرة. فأتى معاذ إلى النبي عليه الصلاة والسلام، انظر ماذا قال له رسول الله. قال له يا معاذ أفتان أنت؟ أين أنت من سبح اسم ربك الأعلى والشمس وضحاها، من كان منكم إماما فليخفف. شوف النبي عليه الصلاة والسلام بيسر على الأمة، لكن في بعض الناس تفهم كلام النبي في غير مراده، لما يصلي يطيل. النبي قال لسيدنا عثمان بن أبي العاص أنت إمامهم، وإيه بس؟ قال لا، قال له واقتد بأضعفهم، يعني لما تكون واقف إمام نقي أضعف واحد في المصلين وصلي بصلاته، مش تطول وتقول النبي كان بيطول، لا، انت خليفة هذه النبي عليه الصلاة والسلام. ولذلك يسر رسول الله للأمة في العبادات. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله اتقوا الله. في التيسير في العبادات في الصيام، النبي عليه الصلاة والسلام كان يوصل الصيام بالليل والنهار. النبي له خصائص، فلما رآه الصحابة رضوان الله تعالى عليهم شبهوا أنفسهم به، بدأوا يوصلوا الليل والنهار. فقال لهم النبي عليه الصلاة والسلام إنكم لستم كهيئتي، إنما أبيت عند ربي فيطعمني ويسقيني. أنتم مش زيي. النبي دي خصائصه، لأن النبي من أولي العزم من الرسل، يعني ممكن يقعد أيام من غير أكل وشرب عليه الصلاة والسلام. البشر لا، هم زي النبي صلى الله عليه وسلم. ولذلك لما أراد عبد الله بن عمرو بن العاص مخالفة النبي في الصيام ماذا قال؟ بلغ رسول الله أن عبد الله بن عمرو بن العاص يصوم النهار ويقوم الليل، فقال له يا عبد الله بلغني أنك تصوم النهار وتقوم الليل، فصم وأفطر. فقال له يا رسول الله أطيق أنا قادر يعني. قال صم 3 أيام من كل شهر، الحسنة ب10 أمثالها، ذلك صيام الظهر. 3 أيام اليوم ب10، يبقى أنت كده صمت الشهر. فقال يا رسول الله أطيق أكثر من ذلك، أنا هقدر أصوم أكثر من كده. فقال له النبي عليه الصلاة والسلام فصم صيام داود. سيدنا داود عليه السلام كان يصوم يوما ويفطر يوما. انظر إلى عبد الله بن عمرو بن العاص ماذا قال لما كبر سنه؟ قال يا ليتني قبلت رخصة رسول الله صلى الله عليه وسلم. يا ريتني سمعت كلام النبي، لأن ما عادش قادر يصوم رضي الله تعالى عنه وارضاه. لا تشدد على نفسك فيشدد الله عليك. فالإنسان يأخذ من الدين يسر، الدين يسر وليس بعسر. شوف الكبير في السن أو المرأة الحائض أو المرأة النفساء أو المرأة المرضع، الله تعالى وضع عنها الصيام تيسير للأمة، وجعل صلاة المسافر نصف صلاة الحضر، صلي 2 ركعتين بدل 4، تقصر في الصلاة وتجمع. ده تيسير على هذه الأمة إكراما
للنبي صلى الله عليه وسلم. أسأل الله تعالى أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم اغفر لنا ذنوبنا، إسرافنا في أمرنا، وثبت أقدامنا، وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم اغننا بحلالك عن حرام، وبطاعتك عن معصيتك، وبفضلك عن من سواك. اللهم اهد أولادنا، واشف أمراضنا، واقض ديوننا، واختم بالباقيات الصالحات أعمالنا، وتوفنا وأنت راض عنا يا كريم. اللهم ارفع مقتك وغضبك عنا. اللهم لا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا. اللهم جنب بلادنا الفتن ما ظهر منها ما بطن. اللهم احفظ مصر من كل مكروه وسوء، وسائر بلاد المسلمين يا رب العالمين. اللهم انصر الإسلام وعز المسلمين، وأذل الشرك والمشركين. اللهم اغفر لحينا وميتنا، اللهم اغفر لحينا وميتنا، اللهم اغفر لحينا وميتنا. وأقم الصلاة.